سلام البنات، سلام الامهات، سلام صحاباتي كاملين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ كلشي بخير؟ رمضان مبارك سعيد علينا وعليكم كاملين. هذا النهار الاول في رمضان. الله يدخلوا علينا يا البنات كاملين والامهات، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم كيفاش ديري الحريره بالخميره البلدية. الخميره كيف ما عرفتوا البنات، الحريره راه كلشي كيعرف يدير الحريره. انا عوض ندورها بالفرص كندورها بالخميره البلدية. اش كنحتاج في الحريره؟ الحمص، مطيشه مطحونه، البصله، الربيع، القزبر والمعدنوس، شوية د العدس، واحد كنور ديال السمن، النص ديال البقري، مع عندي انا كوكوط صغيرة درت عا النص ديال البقري، العطريه، سكينجبير، الخرقوم، شوية د القرفه، الملحة، شوية ديال التحميره، وشوية ديال البزار. انا درت عا شوية ديال البزار لحقاش بنتي ما كتبغيهاش حارة، داكشي باش درت عا واحد شوية، والزيت. غنمشيو دابا البنات نلوحو هادشي كامل في الكوكوط. كيف ما شفتوا انا راه عندي عا كوكوط صغيرة غادي ندورها في هادي. هادي هي الكوكوط اللي عندي صغيرة، وبصراحة كطيب ليا مزيان. غادي ندور في هادي، غادي نطيب في هادي، عاد غادي ندور في الاخرى اللي كبيرة. خليكم معايا. غناخذ الحمص، غسلته من قبل ونقيته، مطيشه، البصله، الربيع، شوية د العدس راه نقيته، العطريه ديالي كاملة، كنور ديال السمن، والنص ديال البقري. بصراحة البنات انا ما درت فيها لا لحم لا والو، درتها حريره عادية والزيت. صافي غادي ندير القياس ديال الماء فاش يطيب ليا الحمص وهذا الشيء ديالي كامل، عاد غادي نحل عليها ونردها الكوكوط الكبيرة باش نلقى لحقاش كيما شفتوا الكوكوط صغيرة، باش ندير الخميره ديالي البلدية وندورها مزيان باش طيب على خاطرها. غادي ندير ليها الماء ونديرها فوق البوطه طيب، ومن بعد نرجع عندكم نوريكم كيفاش ديروا الخميره البلدية. الحريره هي طابت كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نضيف ليها شوية ديال الشعرية، غنضيف ليها، نزيد ليها يا البنات، نزيد ليها. لاش ديك نضيف ليها؟ نزيد ليها الشعرية كيف ما كتشوفوا معايا، نخليها عا واحد شوية عاد طبخوها واحد 5 دقائق، وندير الخميره البلدية والربيع ومطيشه كنخليهم هما الاخرين. كيف ما كتشوفوا البنات الخميره البلدية ديالي ها هي اللي وريت لكم الطريقة كيفاش غادي ندور الحريره بالخميره البلدية. غادي نخليها واحد شوية تطبخ واحد شوية وندير الخميره. بصراحة ما درتش فيها اللحم، درتها حريره عادية. والله الا تا جا راجلي من الخدمة عاد جاب ليا اللحم، ولكن صافي تصبت، صافي تسديت عليها، ما يمكنش نحل عاوتاني. غادي ندير الخميره قبل ما نديرها نحركها مزيان. والله البنات الا زوينة الخميره البلدية، جربوها وديروها، ديروها في الحريره، ديروها في الخبز كيف ما كتشوفوا. غادي نلوح شوية بشوية. عوض غادي ديروا الفرص، غادي ديروا الخميره البلدية وتدوروا الحريره بالخميره البلدية. صافي. وهذا الشيء اللي بقى يا البنات، هذا الشيء اللي بقى خليوه حتى الغد ليه وعجنوا به الخبز، لحقاش راه درتها انا وزادت تنفخات. غادي نخليها دابا غدا ان شاء الله غادي نعجن بها الخبز، وفاش نبغي ندير عاوتاني الحريره غادي نقادها بالفرص، لحقاش ما يمكنش دوري الحريره بالدقيق، خصك بالفرص. صافي. واللوح مطيشه كيف ما شفتوا معايا. الكرفس انا البنات ما كنديروش في الاول، كنخليه حتى الاخر وهو شوية د الربيع باش يخليو فيه ديك الريحة ديال الربيع وديال الكرفس. هذه هي الحريره ديالي ديال النهار الاول في رمضان. نبقى نحرك شوية بشوية تذوب مطيشه ديال الحق. نستمر في التحريك ديالها. الحريره ديالها البنات راه كاين الحماص، الشعرية، الصحة والراحة. بصراحة والله البنات الا كتشموا هاد الفار اللي كيطلع من الحريره، الا كتشموا ريحه الخميره البلدية، جربوها يا البنات والله الا صحية وزوينه وما فيها لا عذاب لا والو. راه وريت لكم الطريقة كيفاش تصاوبوها، صوبوها واحد يومين قبل ودوروا بها الحريره. غادي نزيد شوية ديال الربيع والكرفس. الكرفس البنات كنخليه انا هو الاخر عاد كنديرو باش تبقى ديك الريحة ديال الكرفس في الحريره. بصراحة هذه هي الحريره ديالي، الحريره واش من حريره. بالصحة والراحة. وغادي نستمر بحال هكا، تزيد واحد شوية ونطفي عليها وبالصحه والراحة. وكما شفتوا انا راه ما درتش فيها اللحم، ماشي الا ما كانش عندي اللحم في الدار صافي ما نديرش الحريره، نقضي باش ما كان. المهم هذه هي الحريره ديال النهار ديالي الاول في رمضان. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا بزاف البنات اللي مسانديني، البنات اللي كيصيفطوا ليا les j'aime واللي مسانديني ب les abonnés، شكرا بزاف البنات، صحاباتي، عائلتي كاملها، شكرا بزاف. وعواشركم مبروكه. ونخليكم فاش غادي طيب الحريره غادي نوريكم كي جات، وبالصحه والراحة. وشكرا بزاف البنات، شكرا بزاف. ها هي الحريره البنات ديال الخميره البلدية كيف ما كتشوفوا معايا. والله البنات الا ريحه الخميره البلدية كتطلع منها. بصراحة جربوها راها زوينة وصحية، عوض غادي تدوروها بالفرص، اللهم تدوروها بالخميره البلدية كيف ما العادة، بالصحة والراحة. وشكرا بزاف على المتابعة، واللي عجبها الفيديو تبرك على زر الاشتراك وواحد j'aime، وشكرا بزاف.